أهلا ومرحبا بكم في الحلقة الأولى من قناة فوت برو التي تناقش حصيلة دوري تشامبيونز ليج الأوروبي، المقابلات التي جرت يوم الثلاثاء التي كانت بعض مقابلاتها مقابلات صعبة لفرق كانت تطمح للتأهل في هذه المقابلات. سنناقش بالأساس مقابلة القمة بين فريق FC برشلونة وفريق مانشستر سيتي التي عرفت فوز فريق مانشستر سيتي على فريق برشلونة ب3-1، والتي شكلت تقريبا مفاجأة لأن الكل كان يرشح فريق برشلونة للفوز بهذه المقابلة، لكن حدث العكس. سنناقش هذه المباراة مع الزميل عبد العزيز البلغيسي. عزيز، مرحبا بك أولا. مرحبا أخي محمد، مرحبا بالجمهور الكريم. سنناقش كذلك نتائج، يعني بعجالة، نتائج وترتيب كل الفرق التي شاركت في اليوم الأول من تشامبيونز ليج الجولة الرابعة. أخ عزيز، نبدأ أول شيء بالمقابلة التي جمعت بين فريق مانشستر سيتي وفريق برشلونة. الكل كان يرجح فريق برشلونة للفوز والتأهل في هذه المقابلة، لكن حدث العكس، وفريق سيتي انتفض وحقق الانتصار على فريق البلوغراند. ما حدث هو إنجاز تاريخي يا أخي محمد بالنسبة لفريق مانشستر سيتي، يهزم لأول مرة في التاريخ فريق برشلونة بمعطيات جديدة، بمعطيات على ما أظن الذي تحكم في أطور مقابلة في الشوط الأول فريق برشلونة. الشوط الثاني ممكن أن نقول أن فريق مانشستر سيتي انتفض على فريق البارسا، وعرف من أين تؤكل الكتف. لعب على أخطاء لاعبين في وسط الميدان، في الدفاع، كذلك نزول بعض المستوى لاعبين داخل رقعة الميدان. ممكن أن نقول أن الإميسين لم يكن بذلك التفوق وبتلك الدقة خصوصا في الشوط الثاني. استغل المرتدات والهجمات المرتدة التي تنبني على سرعة اللاعبين، سرعة دي بروين، سرعة غاندوغان. يعني هناك تشكيلة لاعبين متميزة في الشوط الثاني لعب بها غوارديولا. نعم عزيز، لكن ألا ترى أن ما غير المقابلة هو خطأ الذي ارتكبه ظهير أيمن فريق برشلونة اللي هو لاعب سيرخي روبرتو، الذي اعتاد أن يلعب في هذا الموقع، لكن في مقابلة مانشستر سيتي ارتكب خطأ فادحا هو الذي قلب المباراة. أكيد هنا نتكلم عن الأخطاء الفردية. أخطاء الفردية أخي محمد في منظومة تشكيلة لويس إنريكي تلعب دورا كبيرا في إحراز النتائج. برشلونة هناك بعض اللاعبين غير مسموح لهم بالخطأ، مثلا في خط الدفاع. لماذا؟ لأن برشلونة يعتمد على المجازفة في الخطوط الأمامية، يعتمد على الجناح المزور. الجناح المزور يعني عندما نقول جناح مزور نقول مثلا سيرجيو، لاعب سيرجيو ينتقل دائما إلى لاعب جناح مزور أيمن. نتكلم كذلك نفس الشيء بالنسبة للجهة اليسرى. هؤلاء اللاعبين لم يكونوا في المستوى المطلوب، وبالتالي نرى الكرة عرضية. ممكن نقول بأبجدية كرة قدم لاعب مبتدئ في كرة قدم أو في صنف الأمل. نقول أن الكرة عرضية بالطريقة هذه يعني خاطئة جدا. أنك تتعامل مع كرة عرضية وتعرف انطلاقات الخصم وتموضع الخصم مع لاعب مثل أغويرو، لاعب كبير، لاعب يتموقع، ياخذ عنده كاريزما داخل الميدان. يعني ممكن ان نقول ان برشلونه اعطى هديه لفريق مانشستر سيتي، وبذلك انقلب على فريق برشلونه في الشوط الثاني. نعم، وتستمر اخطاء برشلونه في الدفاع، اخطاء فادحه يرتكبونها سواء في الليغا الاسبانيه وكذلك في تشامبيونز ليج. ننتقل أخ عزيز إلى المقابلة الأخرى التي جمعت بين فريق بروسيا مونشنغلادباخ وفريق سيلتيك غلاسكو في نفس المجموعة. عرفت تعادل الفريقين بهدف لمثله. أكيد نعلم طبعا أن هناك منافسة طبعا شرسة على المجموعة هذه. فريق سيلتيك طبعا فريق اسكتلندي يلعب بطريقه تقريبا مياله للطريقه الانجليزيه، الاعتماد على القوه البدنيه، الاعتماد على المرتدات السريعه، الاعتماد على بعض المهارات الفرديه للاعبين في الخط الامامي. لكن دائما هناك فرق كبير بين هؤلاء
المنافسه بين الفريقين مع فريق برشلونه ومانشستر سيتي. طبعا هناك اختلافات كبيره في منظومه اللعب وتشكيلات الفريقين. اخ عزيز، بعد المباريات الجوله الرابعه برشلونه يحتل المركز الاول ب9 نقاط، يليه مانشستر سيتي ب7 نقاط. في المركز الثالث فريق بروسيا مونشنغلادباخ ب4 نقاط، وياتي في المركز الاخير فريق سيتي غلاسكو بنقطتين. اذا انتقلنا الى مجموعه فريق باريس سان جيرمان، المجموعه الاولى عرفت فوز الفريق الباريزي في الدقائق الاخيره بهدف اللاعب البلجيكي موني. عرفت فوز فريق باريس سان جيرمان بهدف لواحد. المقابله الثانيه التي جمعت بين فريق ارسنال ولودغريتس فاز فيها ارسنال ب3 أهداف ل2 بعد ان كان الفريق البلغاري هو المتقدم، وبالتالي الترتيب هو فريق ارسنال مناصفه مع فريق باريس سان جيرمان في المركز الاول. في المركز الثالث فريق اف سي بازل. في المركز الاخير الفريق البلغاري لودغريتس بنقطه واحده. في المجموعه الثانيه بيسيكتاس تعادل مع فريق نابولي، وفريق بنفيكا فاز على دينامو كييف. اخ عزيز، المقابله التي جمعت بين بيسيكتاس ونابولي كانت مقابله قويه. طبعا فريق نابولي دائما عودنا على تقديم اداء متميز وتقديم الكره الايطاليه بقوتها الدفاعيه. فريق نابولي لا زال، ممكن ان نقول انه لا زال يعاني في التهديف. لماذا؟ لان مع فقدان، ممكن ان نقول ان فريق نابولي غاضب على رحيل إيغوايين، لاعب كبير متميز. لا زال نابولي يبحث عن ايقاعه، لا خصوصا في الكالشيو ولا في الشامبيونز ليغ. لكن فريق نابولي نقول انه مرشح للصعود الى الدور النهائي. الترتيب في هذه المجموعه فريق نابولي في المركز الاول مناصفه مع بنفيكا 7 نقاط. في المركز الثالث فريق بيسيكتاس ب5 نقاط، وفي المركز الاخير فريق دينامو كييف بنقطه واحده. في المجموعه الرابعه فريق بيس في ايندوفن خسر امام فريق بايرن ميونخ عزيز. وفي المقابله الاخرى في نفس المجموعه فاز فريق اتلتيكو مدريد على فريق روستوف. هنا ممكن ان نتحدث على كبرياء الفرق. نتحدث على فريقين، فريق الاتلتيكو مدريد وفريق البايرن، فريقين كبيران طبعا. فقط هناك ممكن نقول فترة فراغ يمر منها الفريقين، خصوصا فريق بايرن. لا فعلا هو يقدم اداءات متميزه في البوندسليغا، لكن هناك بطء في الاداء منذ رحيل غوارديولا. تغيرت المنظومه التكتيكيه وطريقه التمرير، طريقه التموقع داخل الميدان، طريقه الرجوع الى مسانده في خط الدفاع. تغيرت كل هذه الافكار، تغيرت لدى تشكيله البايرن ميونخ. لكن بالعكس تماما فريق الاتليتي صحبه سيميوني لا زال يحافظ على تشكيله قاره، لا يزال يحافظ على نهج تكتيكي دفاعي وهجومي محض. يعني يمزج بين القوه البدنيه والتقنيه. شكرا اخ عزيز، سنكتفي بهذا القدر. ننتقل الى المباريات يوم الاربعاء التي عرفت كذلك بعض المفاجآت، وكذلك كانت هناك مقابلات قويه في هذا اليوم.